اول ما تروح نطيح عليك. السلام عليكم سي محمد، شفتك من هي قاريت وجيت. ربي. كيف داير؟ تو بخير؟ راك في يومين ما بنتش، يومين يومين. ما وين تبان سفيان، مش باغي نبان كاع. راك absent، راك غائب. انا شوف مدينة مش باغي نبان فيها، اللي باغي نقعد في راك الدوار. مع دينا ولا كيفاه؟ جاتي الماكله، نشرب، هاني في راسي. هيا مليحة مليحه. نبقى نخمم. اذا بنادم يبغي يجبد على الناس. اني باغي ما خالطش. الله اللي يبارك. جابت رئيس. كيف كيما داير؟ اليوم جيت، الحمد لله يا رب. بكرت ولا؟ اليوم بكرت 4 الصباح، كليت شوية فطير، درت انا وميمتي عنكتها. جيت منها طلعنا نلعب انا وميمتي. شوف. راني من 4 الصباح ما شفتش، كنت خدام. صحيح. جيت عطاني طيب. حبات بطيخ. الله يبارك. عطاني 100,000 شريت لحظه. هذه. بصح اللحظة هذه. وعطاني هذه شريتها ب 45. الله شريت يبارك. 5000 كسره، تسمى بقات لي 50 كنا دار لما الله يبارك. وودي خاوتي يشربوا، انا ما نشرب. لحظة يا خالي، ما حش حليب لا؟ انا نشرب قهوة كحلة. اه صح. انا عمري ما شربت حليب. الدراري هذه. خاوتي صغاري هم الله ما يبارك. شربات. الله يبارك الله يبارك. كيف داير؟ نقول لك سفيان حاجه، انا نخدم ونحسب كاع، مش باغي نقعد. اي فكرت الناس بال congé في ال vacances، عطله هذه راهم داخلين غير رياض و connexion الله والصيف. يهديهم. قل على محمد. التليفونات هذوما مش ملاح، يعموا في العينين. اخطوكم، خدم، اخطو علامة بكر، شوف، توضا، تصلي، تتقهوى، تاكل حاجة مليحه. داخل غير connexion. لا لا، انا connexion. كيما ما خبرش هذا. ما قطعتليش، قلت له شنو نخدم كاع، قهويت، قالت لي ما روح الله يسهل، قلت له يا ربي تلاقيني بخدمه، جيت تاخذ بيبان. وحده باش دبرت خدمه. والله. الرابعة حتى الوحده. اه صح. كنت جاي للدار ما قطعت لي، شق لي واحد تخدم معايا، صار جيت في مازدا قاعد نخدم نخدم نخدم. الله يبارك ما شاء انا الله. حبات بنتي خدم قيس. الله يبارك. 100,000. الله يبارك. الحمد لله يا رب خير. اي شي تحكي لنا، كان جديد كان جديد. سفيان ما خدمت بصح ماشي مليح عليك. والله. شفت واحد الراجل، واحد الغوريان كان يجي عندنا ما يخليناش نخدمو. كيفاه؟ واحد الغوريان كان يجي عندنا ما يخليناش نخدمو. يعاير منا، انا ما نبغيش نضرب. إيه، غوريا صغير. والله روح الله والله يهديك. صغير واه. راح جاب ابويا قال له ضربوه، قال له مول كيف ضربني. واه. هذاك السيد شكو ما ضرب ولده وقال له روح، دار عليه وجابه وجه. كيفاه؟ شو شكل باباه؟ بابا دار عليه جاي يضرب. هضر مع خضر صاحبك خدم عنده. انت على ضربته ودرت له، قلت له انا عمي، قال لي قلت له ما ضربش، قلت له انا نهضر، قال له ما زعف خلينا عليه. نخدمو، ما تخدمش الميزان، خسرتني الميزان. هو صح. بدا عيب بدا قايس، جا قدام دق هو كثير، قال له شوف بقول بدل المسؤول قسما بربي العزة. ديروها الصغار. ديروها صغار تحصل الكبار. ومش شكون جا من قال له كون ضربها، قال له يروح ما دالك راه عند سيدي، مش كان يخبره ساي ما كان والو. تما بيت القصيد كما قصدك انت يعني. قصدي انا ما غير يديروها صغار يحصلوا كبار. ماشي يهضر معك واحد كبير ويجي عندك واحد صغير يهضر معاك. تروح تجري داب السيد كبير. داك واحد كبير. صحيح، ما تقابلش الغريان بالراجل الكبير. عرفت كاين وراك حليت بالعينين، شو خاطر غير يولي عامي خاش. صحيح فهمتك فهمتك. تكلم يقول ابوي باغي نوصيكم. Des fois يديروا دراري يرجعوا من بعدك يرجعوا يلعبوا في رحبه، الكبار يبقاو مداك، اذا كانوا الكبار خاوه يدافعوا. والله لا نيشان شفنا بزاف الجوارين هذه، والله غير شفناها بزاف. كاينه من اسف. تيب جار مع دابز جار على جال ولاد الدراري صغار دابز. واه هذه هي، الا بغيتوا ربي ما تديروش على ولادكم ونهم احنا ما نشوفوه كي تجيبوا ضارب ولدك ضربه شينه هذيك باينه. صح واه واه. راك فاهم ايش بصح حاجة والو انسان ما يتقلقش. صحيح. ربي يجازيكم وربي انا نتمنى ان شاء الله ربي كل خيمة فيها طيب وجوارين يقعدوا متحابين، واللي خاوه الله يزيد بيناتهم الطيبة. الله يحفظك. وربي يجازيك سفيان خويا والله يعطيك ما تتمنى. تهلا في روحك حبيبي. نطلع درك عندهم. هيا تهلا في روحك. طلع اقسم لك بالله. صباح ما طلعتش، لو كنت راني جعفريه تقول لي كنت على بالي غير ضرب كذا ما تكمل ندير هكا. لا ما ضربكش، على بالي ما ضربك. الله يحفظك محمد. السلام عليكم.